السلام عليكم. رجعنا. راح نحكيو على القطيفة، توجور في القطيفة بيسك حنا داخلين على موسم شتاء، تسمى أكثر حاجة راح تمشي وراح يستعملوها العباد هي القطيفة، والأسعار في متناول الجميع. قدرك تلقي قطيفة ب300,000 كم تلقيها ب80,000 60,000 نورمال. كاين عندك لو شوا، يعني لو شوا واسع خلاص. القطيفة في خياطتها، أول حاجة القطيفة عندها اتجاه هذاك هو اللي خاطر ماكش كاين تلقاي واحد لابس قندوره ملاحه بصح كي من القدام تلقاها لون ومن الورا تلقاها لون، تسمى مش مخيطه مخالفه ومش اتجاه القطيفه. اتجاه القطيفه كي تمسي تلقايه تحكمها بالطول، اول حاجه تدي بالطول، كي تمسي الجهه الرطبه اللي تهبط هكا تهبط، هذاك هو الاتجاه تاعها، هذاك هو اتجاه، سواء تستعمليه للامام ولا للخلف. تاني حاجه القطيفه عندها سونس، كي تخيط مثلا نقولوا كيما حنا ليزيير كونتر ليزيير، ولا نقولوا دغوا فيل. واش معناها ليزيير كونتر ليزيير؟ ها هي لا ليزيير، شتيو هذه الحاشيه، هذه اسمها لا ليزيير، هذه حاشيه اسمها لا ليزيير، وهذه هي اللي نقولوا بالفرنسي زعما كي في كتاب ولا حاجه يقول لك لو دغوا فيل، هذا هو لو دغوا فيل اللي تبعيه انتيا، القماش يتحط في الاتجاه تاع هذا. القطيفه واش نعملوا؟ نحطوا هذه على اختها في الجهه الاخرى، تسمى هذا هو اتجاهها، هذا هو الفصاله الصحيحه، تسمى تجي تلقاها تتكسل في الجنب في العرض، يعني يجي 3 وهكا تتكسل باش تكوني انتي اليز، وفي الطول تحكم طولها نورمال. هذا هو الاتجاه. باش وحده نورمال تشري مثلا تكون ما عندها طول مترتين، وحده شويه هكا تحب لي مانش حتى للمرفق كيما نقولوا حنا 3 كار، تبدا من 200 وربع 200 مترتين ونص. وحده الله يبارك كامله تحب لي فازمون العرض يعني من تحت وتحبها هكا تستعمل 3 مترات و3 كار، بس باسكو باش وحده لا تاي ميم تاي نورمال ماهيش ابار اللي ما عندهم طول يشريو مترتين وتجيهم 3 كار، بصح وحده باش تكون هكا او موا مترتين وربع باش تكوني اليس في روحك. هذه. والقطيفه حاجه تانية، كي تخيطي ما تتفتقش، كنت تحكمي مثلا كيما هذا مثلا حنا اي واحد يفتق به، ونورمالمون الناس كل عندها اللي تخيط كل عندها هذا. قطيفه تحكم لا تخاس وتتقب تمتم تعمل لك كامله دي تخو وما تصلحش. مالا كي تخيطي قطيفه وما عجبكش هذاك الطرف ولا غلطتي في الخياطه، احكمي اجبدي كسلاها، تسمعي طق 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 تفتقت وحدها وتجبدي الخيط تاعك كيما هكا ديريها لها. كيما قلت لكم القطيفه تتطوى بالطول وما تتحددش، باسكو لا تحدد تقعد لك تطبب تعمل لها تخاس تتلاون تولي منها زي هذيك زي وتخسري في لاكولور تاعها. وحده تقول لي نو انا القطيفه ما تخيطليش في الماشينه، نو تتخيط في الماشينه مهما كان، لكن هي ماشين اندستريال عندها ان بي دو بيش سبيسيال، ما راجعين نعطيو ما نعرفها انا استنى نشوف لكن عندي فوالا هاني لقيتو، هذا لو بي دو بيش سبيسيال ماشين اندستريال، سبيسيال ماشين اندستريال، هذا لو بي دو بيش ميكا يجي من تحت تسمى بلاستيكي، اي وحده راح تخيط به وتكون علاز والخياطه تجري. ما كانش هذا كاين في لي ماشين فاميليال نورمال بورتاتيف هذوكا، كاين كيف ان بي دو بيش يجي كي لي ميكا ترونسبارون، مي واش المشكل هنا ناقص ياسر ناقص ما كانوش، ولا كاين باغ اكزومبل يبيعوا لك لابواط هذيك كامله ب300,000، يعني سعرها مش في المتناول شويه. كاينه طريقه سكوتش يا تلاوتيها على البيد بيش، يا كاينه هذيك سكوتش نورمالمون تعرفوها كل اللي تجي سكوتش تاع الكاغط، اي تجي صفراء انفان دركا مشها نورمالمون اني نصورها لكم ونحطها لكم، تجي صفراء كي الكاغط تتقطع تمتم وتجي صفراء، هذيك تعملها انت عطول القماش تاع الخياطه، تبيكي فوقها تجيك خياطه نظيفه امبيكابل، كي تفضي الخياطه تنحاها وتعطيك نتيجه مبهره خلاص. حاجه اخرى الماشينه تاعنا كي باش تخيط لك القطيفه لازم ابره، سورتو اللي عندهم ماشين بورتاتيف صغيره يعني جو دير، لازم لك الابره كيما القطيفه ولا البيزو كيما نقولوا، ولا تو سكي اكستنسيبل. واش معناها اكستنسيبل؟ اي قماش مطاطي واش تعملي؟ تشري الابره نيميرو 9 هذيك تخيطي بها ما شاء الله، ما تعمليش سكوتش، ما تعملي حتى شيء،
مش كمجربه عندك قماش ما حبش يمشي بال14، هي نورمالمون يخي نخيطو غير بال14. ما عندك قماش ما حبش يمشي، نو نبدل له انا، نروح تاع الماشينات نشري نيميرو 9، نركبها صغري شوي برك في الغرزه، ما حطي في الكات دمي في 3 دمي، انتر 3 دمي الكات، تصغريش الغرزه ياسر باسكو القطيفه تتكسل كنت تقعدي تزيد تتفتق. وانا الحق انا في خياطه القناد القطيفه كل حق نعمل دو كوتور، خاطر مهما كانت القطيفه تقعدي لازم طق، لازم حاجه تفتق نتشا بيسك تتكسل وما تقعدش. يعني تحبي حاجه تلبساها وتعودها، سورتو حاجه تاع دار تستعملها ديما، مثلا ديري دو كوتور، زوز خياطات باش تقعد لك سوليد. ابار سا كي تعود قندوره تاع مناسبه تاع عرس تاع تلبسها قليل، خياطه واحده تكفي، بيسكا كي راح تلبسي وتنحي مش راح تقعدي بها. دو توت فاسون كي تشري لبره نيميرو 9 تشوفي سورتو البيزو بيزو ولا هاك تجري الخياطه فيه وتجيك ملاحه متقنه على الكيف. انا الحق جربتها، سواء عندي الماشينه الصغيره هذه اللي نستعمل لها النوف اللي قلت لكم عليها ومش مغاليين لبالي خلاص. في الكبيره انا كنت استعملت الكبيره المره الاولى بكري كي شريتها ما كنتش نفهم لها، كل مره اقتراح، وكل مره واحد يعطيك حاجه وما درتش. من بعد كي لقيت بلي راني كي بدلت لو بيد بيش هي احسن خطوه. دركا عدت اصلا ما نبدلهاش لباري، نمشي غير بال14. باغ كونطخ زعما الكبيره شريت لها 9، شريت 12، درت التجارب وكل ما الانسان حتى يجرب باش يلقى الحل، من وراء التجربه هذيك الحمد لله كي لقيت هذاك لو بيد بيش ديسپونيبل يعمل 45,000 تاع الماشين اندستريال، يعني مش غالي هذاك بيكالي الحمد لله يا ربي. كي تستعملوا هذوما النقاط الاساسيه يعني في الخياطه هذوما، كي تكون هذا كل ديجا الحمد لله يا ربي اي تبدا الانطلاقه وتكون بدايه.